لا إله إلا الله. الله الله أسماء الحسنى. The 99 names. والرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المسوي الغفار القاهر الوهاب الرزاق الفتاح العليم القبيض البسيط الخفيض الرفيع المعز المذل السبيل البصير الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الأليم الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوسيع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد. الحق الوكيل القوي المتين الوالي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت المميت الحي القيوم الواجي الماجي الواحي الأحد الصمد القادر المقتدر الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الساهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقي العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجاني الغاني المغني الماني. الله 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 Allah, Allah. There is no God